السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشرح الفقرة ديال التمثيل المبياني لدالة من بعد ما شرحت الفقرة ديال مجموعة تعريف دالة وتساوي دالتين. هاد الفقرة هادي مهمة بزاف. بعض التلامذ في الجهة المشترك وحتى في الأولى باك وفي الثانية باك كيكون عندهم مشاكل في التمثيل المبياني، وهداك الشيء ناجي معنا عدم الفهم ديال هاد الفقرة مزيان. دونك نحاولوا نفهموا ونضبطوا هاد الفقرة مزيان باش ما يكونوش عندي مشاكل في المستقبل. إذا نبدأ على بركة الله. عندي التمثيل المبياني لدالة عددية f هو مجموعة النقط. هذا التعريف ديال التمثيل المبياني. التمثيل المبياني لدالة عددية f هو مجموعة النقط m اللي الأفصول ديالها x والأرتب ديالها هو f دو x، يعني الصورة ديال x، بحيث هاد x خصو ضروري يكون هاد الأفصول خصو يكون ضروري نكون كينتمي لمجموعة التعريف الدالة اللي أنا خدام عليها، الدالة f. وهاد f دو x هو الأرطب. هذا اف دو اكس هو الأرطب اللي هو إيكغيك. مزيان. إذا باش نحاول باغي نركز أنا على واحد الحاجة مهمة بزاف. إذا النقط اللي كتمثل لي اللي كتكون لي التمثيل المبياني لدالة أو منحنى دالة هي النقط اللي الأفصول ديالها كينتمي لمجموعة التعريف. دونك إلا كان أنا عندي واحد النقطة اللي الأفصول ديالها ما كينتميش لمجموعة التعريف الدالة، راه هذيك النقطة راه لا تنتمي إلى المنحنى، ما كتنتميش للمنحنى. مزيان. والأرطب ديالها هو الصورة ديال داك الأفصول اللي عندي أنا كينتمي لمجموعة التعريف. نعطيك مثال. علاش أنا قلت هيدا؟ راه نعطيك واحد المثال. عندي هاد الدالة أنا مثلا اف دو إكس كتساوي جذر جوج إكس ناقص واحد. مجموعة التعريف ديالها كيف ما تعلمنا نخرجو هي جوج إكس. هادشي اللي تحت الجذر جوج إكس ناقص واحد خصو يكون أكبر أو يساوي زيرو، يعني أن إكس أكبر أو تساوي واحد على جوج. إذا مجموعة التعريف هي الأعداد الحقيقية الأكبر أو تساوي واحد على جوج. دونك من واحد على جوج تنزايد ما لا نهاية، وواحد على جوج داخل لأن عندي أو تساوي. دونك بغيت نحسب واحد النقطة. دابا أنا المجال اللي عندي هنا، اللي عندي أنا المجال مجموعة التعريف في غيكون في محور الأفاصيل. مجموعة التعريف فيه كتكون ممثلة في محور الأفاصيل. دونك أنا مجموعة التعريف اللي خرجت لينا هي واحد زائد ما لا نهاية. هي واحد زائد ما لا نهاية واحد على جوج زائد ما لا نهاية، واحد على جوج زائد ما لا نهاية غتبقى غير ماشية. إلا خديت شي قيمة من غير واحد على جوج من تحت واحد على جوج من هاد الجهة هادي اللي ما فيهاش مجموعة التعريف من هادي، وعوضت بالقيمة ديالها في إكس. دونك بغيت ندي مثلا هاد الإكس هذا ناقص جوج، مثلا ديت هاد ناقص جوج. نشوفو ديك النقطة شنو غادي تعطيني. اللي الإحداثي ديالها الأرطوب ديالها ناقص جوج، الأفصول ديالها ناقص جوج. بغيت نحسب لها الصورة ديال ناقص جوج بهاد الدالة هادي. إذا اف ديال ناقص جوج، ها هي اف ناقص جوج، غادي نعوض إكس بجوج. جوج في ناقص جوج ناقص واحد. دونك عطيني اف ناقص جوج كتساوي لي ناقص أربعة ناقص واحد. جذر ناقص أربعة ناقص واحد هو جذر ناقص خمسة، وعدد سالب تحت الجذر هادشي هذا لا يمكن. مزيان. دونك إلا خديتي شي قيمة من شي عدد ما كينتميش لمجموعة التعريف ياك ومشيتي عوضتي به في الدالة، راه يخلق لك مشكل. دونك ما تقدرش تجبر الصورة ديال العدد. عيطيك شي قيمة سالبة تحت الجذر ولا زيرو في المقام ولا شي لعيبة اللي ما يمكنش تحسب بها الصورة. مزيان. دابا انا غادي ناخذ واحد المنحنى، غادي ننشئ واحد المنحنى بحيث ننشئ منحنى لشي دالة. المهم ماشي بغض النظر عن التعبير ديالها، ماشي ديال هاد الدالة طبعا. هاد المنحنى اللي غنرسم ماشي ديال هاد الدالة هادي، غير بغيت نوريك ان الضرورة ديال اكس خصو يكون كينتمي لمجموعة التعريف. اذا هاد الدالة ديالي مثلا غيكون عندي مجموعة التعريف ديالها من هنا. مثلا قلنا هنا كنمثلو مجموعة التعريف. مثلا ناخذ هاد من هنا. ماشي مثلا حتى لهنا في المثال، حتى لهنا. بارك علينا. مزيان. اذا هاد الاعداد اللي كينتمي لمجموعة التعريف كاملين غادي نقدر نعمل لهم الصور ديالهم، والصور ديالهم فين غيكونوا هنا. ها هي اف دي اكس. صافي. ناخذ مثلا هاد النقطة هادي ونعمل لها الصورة ديالها.
الصورة ديال هاد النقطة هادي مثلا، الصورة ديال هاد النقطة هادي مثلا هي هادي، مثلا هي هادي. دونك فاش غتلاقى هادي مع هادي غادي يعطيوني النقطة. دونك قلنا هادي وهادي غيعطيوني هاد النقطة هادي، ها هي. مزيان، غنشوف شي نقطة أخرى مثلا هاد النقطة هادي مثلا، هاد النقطة مثلا هادي، الصورة ديالها غتكون هي هادي. هاد النقطة هاد إكس هذا غتكون الصورة ديالو هو هذا. فاش غادي يتلاقاو غيعطيوني هاد النقطة هادي. هاي مثلا ناخد واحد القيمة أخرى، هادي الصورة ديالها مثلا غتكون هي مثلا هنايا هادي جوج ناقص جوج، الصورة ديالها نديوها مثلا حتى هي ناقص جوج. دونك عاوتاني غنشركو مع بعضياتهم. دونك عطيني هاد النقطة هادي. نشوف نقطة أخرى مثلا واحد، الصورة ديالو يعطيني حتى هو هاد تلاتة، غيتشركو هنا. هاد القيمة هادي مثلا جوج نديو مثلا، نشوفو مثلا نبارك علينا، نشوف هاد القيمة هادي اللي هي واحد جوج تلاتة أربعة، ياك مثلا تعطيني مثلا هاد القيمة هادي صافي واحد. هادي الصورة ديالها هي ناقص واحد، الصورة ديال أربعة هي ناقص واحد. مزيان، دابا باش نمثل التمثيل المبياني قلت خصني نحترم أول حاجة مجموعة التعريف. إذا التمثيل المبياني غيكون فقط، التمثيل المبياني غيكون فقط ممثل في هذا المجال هذا. دونك في هذا المجال غادي نحصروه باش تبان لكم مزيان هنا. مزيان، دونك هنا ما غتكونش ممثله لي الداله، هنا غادي نضرب عليه باش ما ندوخوش، ما غتكونش عندي الداله ممثله. اذا الداله المنحنى ديال الداله غيكون فقط ممثل هنا. حاجه اخرى نسيت ما قلتهاش، السي دو اف، التمثيل المبياني كنرمزوا له بالسي دو اف. صافي نرمز له بالسي دو اف. اذا غادي نحاول انا ماشي من هنا من اكس، من القيم الصغيره حتى عند القيم الكبيره، ماشي وانا كنشرك هاد النقط. اذا النقطه الاولى هي هذه، غنشركها مع هاد النقطه، وموراها هادي، وموراها فين هي النقطه اللي خديناها اخرى هي، وموراها النقطه هادي. هاد الخطوط اللي كنرسم انا خطوط مستقيميه ماشي يقدروا يكونوا خطوط منحنيه. صافي ماشي بالضروره انهم يكونوا خطوط مستقيمين. اذا هذا المنحنى اللي عندي هنايا هو عباره، اللي رسمت انا عباره عن خطوط مستقيميه، يعني نصف مستقيمه، قطع صافي. اذا هذا ملي كيتلاقاو لي هاد النقط، فاش كنشرك هاد النقط حتى راه هاد النقطه عندها الصوره ديالها هي هادي، وتعطيني نقطه اخرى هنا، وكاين نقطه اخرى هنا، وكاين نقطه اخرى هنا وهنا وهنا وهنا. دونك هاد التمثيل المبياني قلنا هو عباره عن مجموعه من النقط، فاش كيتلاقاو كيعطيوني المنحنى. اذا هذا هو سي دو اف. مزيان، اذا مجموعه التعريف ديال هذا المنحنى بعدا نعاود نركز عليها، راه من هنايا حتى لهنا. دونك الا بغيت نكتب دي دو اف غتكون هي شحال هادي، واحد جوج تلاتة أربعة، 4.5. اذا كتساوي لي 4 ناقص 4.5 ناقص 4.5 هي ناقص 9 على جوج، ياك حتى لعين حتى واحد جوج تلاتة أربعة حتى 4. اذا هذه هي دي دو اف ديال شنو اسمه، ديال هاد المنحنى، هاد الداله اللي عندي انا هنا. مزيان، دابا الا بغيت نتاكد واش شي نقطه كتنتمي لهاد المنحنى اللي عندي انا، شنو غادي نعمل؟ نشوف واحد النقطه ا، نسميها ا ولا نسميها واخا ا، اللي الافصول ديالها مثلا كيساوي جوج، والارتب ديالها مثلا كيساوي الارتب ديالها كيساوي 5. بغيت نشوف واش هاد النقطه هادي كتنتمي لهاد المنحنى. اول حاجه خصو ينطبق عليها التعريف هذا، واش هاد جوج كتنتمي لمجموعه التعريف، واش هاد اكس كينتمي لمجموعه التعريف. دونك نلاحظ ان جوج كاينه هنا،
كاينه جوج، راه هي في مجموعة التعريف الا بغيتي تشوفها في المعلم، هي جوج، اذا كتنتمي لمجموعة التعريف. مزيان، خصني نشوف الصورة ديال جوج واش كتساوي بصح خمسة. الا كانت الصورة ديال جوج بصح خمسة غنقول ان هاد النقطة هادي تنتمي الى مجموعة التعريف. اذا ارى نتاكد. اذا الصورة ديال جوج ها هي الصورة ديال جوج. باش نجبر الصورة ديال جوج مبيانيا خصني نطلع عند المنحنى ونمشي عند محور الافاصيل، ومشينا عند محور الافاصيل. ها هي نجي من هنا ندوز لهنا. دونك واش هادي خمسة؟ كتبان لك خمسة؟ لا، لان هذا واحد تقريبا 1.7 1.7. دونك الصورة ديال اف ديال جوج تخالف خمسة. إذن أ لا تنتمي لسي دو اف. مزيان، راه نشوف شي نقطة أخرى. ندي واحد النقطة أخرى اللي هي بي هاد المرة ناقص أولا خمسة. نديو خمسة ثلاثة. مزيان، شوف أنا هاد النقطة هادي واش كتنتمي لسي دو اف. إذن نرجع دائما نشوف واش هاد اكس كينتمي لمجموعة التعريف الدالة. إذا هنايا عندي خمسة، واش خمسة كينتمي لهاد مجموعة التعريف؟ واش كاين هنا؟ لا، ما كاينش. دونك هاد النقطة ما كتنتميش، لا تنتمي إلى سي دو اف. علاش؟ لأن خمسة ما كتنتميش لدي دو اف. صافي، خمسة لا تنتمي إلى دي دو اف. إلا بغينا نشوفو نقطة أخرى، نعطي مثال، النقطة مثلا سي، نقطة سي اللي الإحداثية ديالها ناقص جوج. إذا نمشي عاوتاني للمبيان نشوف. بدا أول حاجة نشوف واش ناقص جوج كتنتمي لمجموعة التعريف. ناقص جوج راه كتنتمي، راه كاينة هنايا ناقص جوج. ها هي بالضبط، صافي، راه كتنتمي لمجموعة التعريف. ونشوف واش الأفصول ديالها الأرطوب ديالها، يعني الصورة، واش الصورة بصح ديال ناقص جوج كتساوي ناقص جوج. إذا ها ناقص جوج. باش نحدد الصورة ديال هاد ناقص جوج غنمشي عند المنحنى. ها أنا جيت عند المنحنى ياك، ماشي غنمشي غير هيدا وصافي. المنحنى فاين نمشي انا، كنمشي يعني بواحد الطريقه، يعني بواحد الطريقه اللي كتكون موازيه لمحور الاراتيف. اذا نمشي عند المنحنى. ها انا جيت هنا، يعني ما غنكونش انا هنا ونمشي هيدا ولا نمشي هيدا ولا لا، غنمشي بالتوازي. غنمشي بالتوازي مع محور الاراتيف. دونك غنمشي يا اما نطلع نيشان ولا نهود نيشان فقط. اذا ملي غادي نطلع، اذا طلعت ما غنجبرش المنحنى، دونك خصني نهود. الا هودت غنجبر المنحنى. هاو غنمشي نفتش على الصوره ديال هاد اكس. الصوره ملي كندي انا الصور ديال الصور كنديهم من هاد من محور الاراتيب، لان هي اف دو اكس. غنمشي عاود بالتوازي مع محور الافاصيل. غنمشي عاود هيدا ولا هيدا. اذا غنمشي هيدا باش نجبر محور الافاصيل، وهذه هي الصوره ديال ناقص جوج. شحال كتساوي؟ كتساوي لي ناقص جوج. دونك الصورة ديال ناقص جوج هي ناقص جوج. مزيان، إذا هاد النقطة سي تنتمي إلى سي دو اف، إلى المنحنى ديال الدالة. إذا كنتمنى أن تكون هاد توفقت نشرح هاد الفقرة هادي. غادي نخدم معكم واحد التمرين تطبيقي باش نحاولوا نزيدو نفهمو هاد الفقرة مزيان.